وعلى خير. En tous les cas واش جيت نقول لكم، اسمعوني bien. هاد العباد اللي حندير لهم publicité، معناتها هاد les comptes اللي شافهم ال manager تاعي كاع شافهم bien، وشغل زعما خيرناهم، خيرنا des gens اللي vraiment عندهم محتوى ويستاهلوا باش نعاونوهم، ولا عباد عندهم بالك des entreprises، شركات صغار اللي يحبوا يديماريو et tout، on va leur faire une pub ونعاونوهم على عين والراس. كاينه حاجة برك l'équipe، لازم تسمعونا الناس اللي تشوف هاد la story. ماذا بكم هادو كي تدخلوا les comptes تاعهم عاونوهم ب les j'aime. هادو ما قد ما ديروا لهم abonner، واش راكم رايحين ديروا نتوما؟ راكم رايحين تونكوراجيوهم، ça va leur donner beaucoup de force. معناتها ماذا بكم كي تشوفوا واحد عنده contenu ولا تشوفوا زعما او يتعب باش يخرج حاجة مليحه، واش ديروا؟ ابونيوه وانتم هذاك l'abonnement تاعكم وحدكم حتعاونوه بهذاك l'abonnement. كي يشوف les abonnés طلعوا له يزيد يجي ال courage ويزيد يخدم اكثر. Voilà، انتم سيو ابونيو ال maximum، c'est des gens اللي حنعاونوهم ولا غير حنعاونوهم، ولا بو كي ديروا لهم abonnement ولا غير ça va leur donner de la force. شكرا، ودوك شوية نبداو نحط لكم les comptes. سلام. Bon l'équipe، هذه اللي كنتو تشوفوا فيها coach sportif. هذه هي الناس اللي تحب دير sport، اللي يحب يتبعوا sport، اللي يحبوا يتبعوا les programmes، تفهمكم كلش كيفاش تخرج هذه العضله، كيفاش تخدم هذه العضله، même عندها même تمدكم les régimes اللي تاكلوهم ميتومنا. Coach sportif حاجة. L'équipe، هذا خونا سمير، هذايا انا شاهد عليه بلي انسان يموت على خدمته، il a du talent، c'est un comédien، يعني تاع ال domaine تاعي، comédien surtout في l'humour. مدوا له la force. هذا les vidéos تاعو surtout راهو حاطهم في تيك توك، تلقاو كلش عنده هنايا، ابونيوه. دائما في ميدان l'humour والضحك، خونا ايمن هذا من وهران، كيف كيف عنده un contenu humoristique، il a besoin de la force. ماذا بكم تعاونوه جماعه. Bon courage حبيبي، ورانا نسيو نعاونوا ال maximum منكم، ابونيو لنا المصغر. كذلك عندكم خوتنا هذه فدوى اللي vraiment chapeau، الله يبارك عليها، تخدم واحد الخدمة dessiner هاد les dessins كاع بالخيوط بالخيط. عندها bon courage اختي فدوى، ان شاء الله تنجحي في ال domaine تاعك الفني. الجماعة ابونيو لنا فدوى الاخت العزيزه. كي بريبوزي شوية parce que ما سهلة نروح ندير مونتاج نحكم تصويره الاخر reposition نجي نكمل. وقلت لكم هاد اليومين بعثوا les pages تاعكم لل manager تاعي ونخيروا quelques-uns منكم، ما نقدروش نخيروكم كاع لا غالب، ومازال يا ما تزيدوا نعاودوها ان شاء الله. برك نقول لكم حاجه، الله يرحم والديكم، انا les abonnés دوكا نقول لكم الله يرحم والديكم، هاد العباد انا نحطوهم لكم، دعموهم لنا، ديروا لهم les abonnés، vous allez beaucoup les aider. هذا واش انا ماذا بيا نعاونكم، هذا واش راني حايب وخلاص. Par rapport مش ندير اشهارات منا، قلت لكم هادوما حتعاونوهم. شكرا. L'équipe الله يرحم والديكم، ريحونا من les messages تاع وانا وانا وانا. L'équipe ما نقدرش ندير لكم كاع، بعثوا ال manager تاعي، كنت خليت لكم البارح contact تاعو، هو يتريي ويشوف ونديروا quelques-uns، ومازال يا ما تربي لي ما درناش دوكا نديروهم prochaine fois. وثاني الناس اللي انا نديروا لها pub زعما يقول لي مروان نبعثوا ال cadeau، ربي يحفظكم ما نسحق لا cadeau لا والو، اللي نديرها من قلبي، ما نسحق لا تبعتوا لي حاجة ولا ديك الحاجة اللي تبعتوها لي خدموا بها وبيعوها. انا الحمد لله نخدم، انا عندي كيفاش نخدم، هذا ما كان، ربي يعاونكم كاع كيما راكم. Bon mes amis، حبيت نقول لكم désolé اليوم ما درنا لكمش contenu تاع الضحك حنا ومروان قروابي وكاع، لا غالب انا مانيش في دبي، انا في Alger، قرق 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 بالشيشه تاعي، نعاودو نقول لكم غدوه. اليوم لازم ندح جماعة. هذا ماذا بكم تشجعوه لنا، خونا مبروك عنده محتوى ديني، يمد نصائح دينية، يتكلم لكم على واحد الامور يعني في الدين، و je pense que هذا خونا مبروك، قولوا لك مبروك عليك الحين يتبعوك، و bon courage وما شاء الله. سمح لي خويا مبروك، والله ما قدرت نخليها في قلبي، كنت عندك اشهار واحد اخر تفكرت. مبروك واسمك en français؟ Félicitations. ما قدرتش ما نقولها لك يا مبروك يا اخي، félicitations مبروك félicitations. وهذوما خاوتنا c'est des gens عندهم حانوت يبيعوا en ligne، يبيع les baskets، هاوليك 58 ولاية livraison، وحاجه شابه، وشفت السومات تاعو عجبوني. معناتها دعمونا المصغر يخدم شوية، يبيع تران جاي la rentrée، شريو صبابط يا ناس، الصبابط مهم للصحة. وهذه خوتنا من جميع واحد عنده événement زعما عفسه ولا هذه دير la décoration تاع les événements. عندك événement وليدك جاب sixième، زواج، mariage، fiançailles، décorer كلش، capable من طلاق وديكوريه. راني نقسم، عطوا لها الدعم خوتنا، عطوا لها الدعم. L'équipe صبر، عندي DJ Snake Pro Max للبيع، ربح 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 DJ Snake piraté. My picture with him, Picture, yes. And I said, I know this guy. He's my هادو اللي friend. يشوفوا بيبي شوف بيبي شاف la chaîne. Welcome to Algeria. All right. It's my fan. Okay. Yeah. Say welcome to Algeria. Welcome to Algeria. All right, Welcome okay. to Algeria. All right. مرحبا، خلينا ما قلت له kiss me. جماعة عندي واحد conseil حبيت نعطيه لكم، الناس اللي عندهم دراري منا غير علموا ولادكم l'anglais من الصغر، parce que اليوم فهمت à quel point انا خطبه ب l'anglais، يعني هذاك الشينوازي يهضر وانا ندير براسي هكا وحسبت له فهمت كلش، فهمت والو والو، وانا قلت له kiss me. انا حسبت لي kiss me زعما شغل بقبايليه، kiss me زعما شغل kiss me زعما وسمني. تا السيد شتو داير شواربو كان عندي، kiss me معناتها بوسني. ها تقول شينوازي. والله علم ولا kiss me، انا حسبت شغل قبايليه، kiss me سن الغرض ولا kiss me. انا حسبت لي kiss me زعما kiss me زعما واسمك، kiss me هي. C'est bon، علموا ولادكم، علموا ولادكم l'anglais. و pour les pubs l'équipe اليوم والله j'ai pas eu le temps باش نكمل اللي بقاو، غدوه نزيدو شويه. والسلام عليكم. اللي عاوناهم نقول لكم عاوناكم من القلب، واللي ما عاوناهمش نقول لكم والله يا جماعة غير on a essayé de faire le maximum، ومازال يا ما تربي، mais malgré tout.